Sens interdit. يا خو نسيتنا. شو نسيت؟ نسيتنا. انا؟ نسيتنا علاش تصور. راح تجي الضوء. بس نسيت الدورة تروح منها. لطيفة هذه. ما بصح ما تقدرش. شفت كيف؟ وهذا علاش حبس هنا؟ هذه تصور ولا هذه لا لا ما نصور les trucs اللي يجوا على ال côté. استنى دوك نلحقوا ال rond-point هنايا. هنا ما هنا نقدر هنايا شغل. افيس هابطين. قلقت. هما اللي ما فهمتهمش يقطعوا ما يقطعوش. سوني ولا يعني ولا هذا صور. هنا اصلا منها رجع على ال côté كي نكونوا مجامع. شنو؟ منا ما نصورش. لا تحب تصور هذه ال bâtiment انت ماكش انت صور الحضانة تعطيك شيء. مركز هذا مركز ثقافي يصوروا. بس اصور هنا المركز الثقافي. ال parc ماشي يجي من جهتي ما تقلقش. عندك حال شباب. واش دير؟ قاعد صور ال parc ونفطروا تما كاين. تحب تجي في ال parc كاين كراسة نسطاري فيهم. ها؟ اي وانا شنو نقول لك؟ انا نقول لك كي تلقى قاري نفطروا تما ونصور ال parc. انت يا صورنا.